السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ كلشي هو هذاك؟ كي دايرين مع شي برد؟ كي دايرين مع شي، كي صبحتوا مع شي خلعه؟ ايوا الحمد لله على سلامتنا وعلى سلامه الامة المغربية كلها، على سلامتنا. لحقاش اي حاجة هاد الشيء علينا كاملين، اي حاجة جاتنا غتجينا كاملين. الحمد لله على سلامتنا، والله يحفظنا ويحفظ المغرب ويحفظ بلادنا ويحفظ ملكنا يا ربي. زعما كانت واحد الخلعة اللي صعيبة بزاف، والله القسم. كنت انايا يلا كنت نعس، ضربني هكا البرد، صافي قلت غادي نعس شوية باش نرتاح. يلا تكيت هكا، يلا غتمشي بيا عيني، تا كنشوف في هذا، كنشوف في كنسمع واحد بعدا واحد الخبيط هكا مجهد شوية. كنشوف الناموسيه كتمشي ورجليا هكا تيمشيو، داكشي كيدير دد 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 دد. لحقاش انا ما كنتش كنعرفو، ما كنتش كنعرف الزنزال، ولكن فاش ضرب ديك المرة الاولى صافي من تما كي وليت عارفه راه الزنزال. ايوا على سلامتنا، والله على سلامة الجميع يا ربي. ملي خرجت الطريفة الله يحد علينا الباس يا ربي، الله يعمر ربي يحد علينا الباس يا ربي. ايوا الحمد لله الكبيدات، انا راه ما ناعساش، ورغم ذلك ما عندي ما ندير، خاصني ضروري خاصني نوض. ما بقيتش حطيت معكم حتى شي فيديو، بزاف اللي كيسولوا فيا علاش ما بقيتيش حطيتي، علاش ما بقيتيش حطيتي. ضروري انا وعد عطيتو لكم، غادي نرجع معكم active، غادي نرجع ننزل معكم فيديوهات. ايوا خدمتي هادي ما عندي ما ندير، ضروري واخا تكوني مريضه ضروري خصك تنوضي. صافي الكبيدات كما شفتوا راه هنا راه باقا الظلمة، شوفوا باقا الظلمة. صافي خليت الماكينة كتصبن، رقدت هكا، رشيت داك ال produit هكا في البوطه باش نلقاه هكا رطاب. مشيت ديت يحيى المدرسة ورجعت هكا، شربت غير قهيوه هكا مع يحيى، صوبت قهيوه هكا بالحليب، شربت معاه واحد الكويس صافي، ومشيت تديتو وجيت وغسلت هذوك المعينات اللي عندي وحكيت البوطه، قديت هكا الشغل اللي عندي. وعاود تاني خرجت مشيت تاني تسخرت يدي بوحدي، ما حلتي نتسخر على برا، ما حلتي نقضي الشغل هنا في الدار، وما نعساش وعينيا حلهم بزز وضروري خصني نوض باش نقضي الشغل، ضروري خصني باش نصور، ضروري خاصني باش نحط هكا شي فيديو ما بقيتش حطيت. راكم عارفين انني هادي خدمتي، هادشي اللي كنترزق منه، ضروري خاصني نخدم باش نوقف. واخا انا اليوتيوب راه ما عنديش فيه شي خلاص، اللي مصروفي هو في التيك توك، ضروري خصني نخدم عليه باش هكايا، باش نقدر ندخل شي حاجة، باش نقدر انا نصرف، باش نقدر راكم عارفين انا ما عندي حتى شي واحد اللي خدام ليا، راه هذا هو مصدر عيشي. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات، الله يعاوننا يا ربي، والله يعاون الجميع، وكاع اللي كيتمنى شي حاجة الله يعمر ربي يحققها ليه. اللي كتمنى الزوج الصالح الله يرزقها بالزوج الصالح، اللي كتمنى الوليدات الله يرزقها بالذريه الصالحة، اللي مات الله يرحمه، واللي باقي في الحياة الله يطول في العمر ديالو، والله يرزقكم ويرزقنا ويجيب لنا ربي شي رزيق والصحيحه والسلامة، ويحفظ الشعب المغربي يا ربي، ويحفظ ملكنا، والله يحد الباس يا رب. ايوا كيما شفتوا الكبيدات هنايا، ها نتوما شو غنشارك معكم الروتين ديالي ديال النهار كامل، اشنو هو غادي ندير في النهار، وانتم معايا الكبيدات، ومنها نتحدثوا مع بعضياتنا. واللي تزادوا الناس اللي تزادوا في القناة ديالي كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، والناس القدامين مرحبا والف مرحبا من طبيعة الحال، والدار داركم وانتم مالين الدار، والقناة قناتكم. ايوا والناس اللي تزادوا كنقول لكم مرحبا بكم وشكرا لكم بزاف، لهلا يخطيكم. شكرا على الناس اللي كتشجعني، كاينين الناس كيشجعوني في الخفاء، ما يعني زعما كاين ما كنعرفهمش غير هكا في المواقع، وهما اللي كيزيدوا يشجعوني وكيقولوا لي لا نوضي خدمي على راسك، نوضي ما تبقيش هكا عكزانه، شحال من نهار ما صورتيش، وبصح مني ما كنبقاش نصور، علاش انا قناتي في الاولى كانت غاده زوينة، لحقاش كنت واخا كنت خدامه كنت كنصور وكنحط، كنت عندي واحد محمسه وعندي واحد الرغبة، كانوا عندي تبارك الله متتبعين، كانوا فيديوهاتي كيطلعوا، كانت قناتي غاده زوينة. ولكن ملي هملتها ما بقيتش كنصور، ما بقيتش كنحط، ما بقيت صافي، مشاو ليا الناس اللي كانوا عندي. كنتمنى قناتي ترجع كما الاول، وتا انا ما نبخلش عليكم بالفيديوهات، نبقى نحط لكم كفيديوهات، مرة ندير معكم لايفات مباشر كل مرة وشنو. ايوا صافي الكبيدات، راه شفتوني قلت لكم مشيت رجعت ثاني تسخرت، مشيت جبت الفرماج، جبت البيض، جبت الطحين باش نعجن، جبت البيض. قلت لكم ما شربت غير كويس القهوة هكا مع يحيى. دابا عاد باش طيبت كويس ديال اتاي، وغادي نطيب هكا عديسه للغدا ونعجن خبيز. وهنا مشيت لل pharmacie نشري الدواء، قلت لكم باش غادي نقدر تشربت الدواء عاد باش قديت شوية نوقف. راه صافي صبحت حالتي، شوفوا عينيا كي دايرين وجهي كي داير، راه ما ناعساش حالتي وديك الخلعة، وعاد باش انا راه انا مريضه، راه ربي اللي عالم بيا. ما عرفتش حيت عندي مشكلة الهشاشه وعندي نقص في الفيتامين دي، صافي وليت حالتي ما بقيتش باغا غير نعس. راه مشيت لل pharmacienne قلت لها راه انا باغا غير نعس، كون صدت ما نفيقش، عينيا ما كيبغيوش يتحلوا لي بزاف. عرفتي شحال ديال القهوة كنشرب غير باش نصحصح ونوقف. صافي علاش قالت لي خدي هاد الفيتامين، راه شوفوا باش تعرفوا القلبه، القرعة راه مسدودة وانايا جالسة كنكب. قالت لي شربي هاد الفيتامين راه هو زوين، غيصحصحك بعد شوية يخليك تفيقي، راه فيه بزاف الفيتامينات. صافي البنات شربت هذاك الفيتامين، وكان نيت عندي هذا الدواء ديال الفيتامين دي حتى هو كان عندي، لحقاش كنت دوزت تقريبا مع تقريبا شهر 10 ولا مع شهر 11 كنت دوزت، وقال لي راه عندك هذا، عندك الفيتامين دي ناقصه بزاف بزاف لاقصى درجه باش ناقصه. قال لي بازت لك اللي باقا زعما كي كتمشاي وهذا ناقصه عندك بزاف، وكنخرج لي الدواء باش نشربو كل نهار. صافي شربتو انا غير واحد الفترة وما كملتوش، وعندي حتى مشكل ديال فقر الدم، وشعري راه كله تساس كله. عرفتي ملي كنقلب شعري كيبقى فيا، كنقول ويلي شعري اللي كان قدو قداش وكان قويش وكي ولا هو راه يمكن انا من فقر الدم وقيله ونقص الفيتامين دي، يمكن هو اللي خلاو ليا شعري هكا يبقى يطيح. وانا قلت زعما كي راه ملي درت les mèches وهذا راه وقيله هما اللي طيحوا لي شعري، ولكن حتى من هذا النقص اللي عندي يمكن حتى هو اللي زاد طيح ليا شعري. شعري راه بقاو فيه جوج زغبات اللي بقاو، راه شفتوا شعري كيفاش كان تبارك الله ما شاء الله، ولكن الحمد لله اللهم لك الحمد، حتى شي حاجة ما كتبقى. ايوا صافي الكبيدات، راه هنايا طيبت البيض، طيبت الكويز ديال اتاي، هنا غادي نعصر هكايا الويمينات حتى هما هكا، كنبخلو على ريوسنا، كنبقاو مدينا غير في جري جري جري، كنساو ريوسنا، كنساو هذا. مرة مرة نتهلاو في راسنا، نجلسو بعدا كي ناكلو. بعدا كي راه بقيت انا حتى جمعت هكايا، جمعت دوك المويعنات وحكيت البوطه هذا علاش نجلس نفطر على خاطري. ايوا صافي البنات، انا غادي نجلس هنا نفطر غير هنا في الكوزينة، حقاش المراح ما عنديش فيه الاضاءة. غادي نجلس بعدا كي نفطر ونعقل عليه ونشرب الدواء ديالي، وهذيك الساعة باش نوض نكمل نعجن، ندير الخبز يتعجن ونطيب هذيك العديسه. وانتم معايا الكبيدات، اي حاجة راه كنديرها كنشاركها معاكم، كنشارك معاكم روتين ديالي على طبيعته، على ما كنخبي عليكم حتى شي حاجة، اي حاجة كنشاركها معاكم. نتوما ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم وال partage للقناة، وكثروا لي من اللايكات، الله يسهل عليكم. اللايكات اللي كنطلبكم عليهم ما كديروش لي اللايكات. تبارك الله عندي 15,000 متابع والفيديوهات ما كيطلعوش، ما كيتشافوش الناس بزاف اللي كيقولوا لي واش ما بقيتيش كتحطي. كنقول لهم لا راه كنحط، كيقول لي ما كيوصلوناش الفيديوهات ديالكم، الفيديوهات ديالك علاش ما كيوصلوش؟ على قبل اللايكات اللي ما كاينينش. اللايكات هما اللي كيزيدوا يطلعوا الفيديو باش يتشاف عند ناس اخرين. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات، وراكم في القلب وكنموتوا نحماق عليكم. وتوتوما ما تبخلوش عليا، الله يسهل عليكم. ديروا لي اللايكات، هادشي اللي كنطلبكم عليه، ديروا لي على اللايكات الفيديوهات، كثروا لي من اللايكات و les commentaires الزوينين بحالكم. صافي هنا راه درت ال vitamine D، درتو مع البيض البنات. راه انا ما كنتش عارفه هاد الطريقة، ولكن وراتها ليا واحد السيدة هكا في تيك توك، قالت لك ال vitamine D كنت كنديرو كا مع الليمون ولا مع الماء ولا، قالت لي لا لحقاش ال vitamine D كيبغي الدهنيات. قالت لي ديريه مع هكا مع البيض والفرماج ولا شي حاجة اللي دهنية، هادشي اللي كي مع ديري. المهم اللي ما عارفش هو كيفاش يشرب ال vitamine D، راه هكا هاد الوصفة هكا، هاد الوصفة هكا زوينة. ايوا صافي غادي نكملوا هاد الايامات، غنولي ثاني نرجع نشربو حتى نشوف راسي كيفاش بقيت، وان شاء الله ما يدور عندي شوية الفلوس غادي نمشي نرجع ثاني، نمشي ثاني نرجع ندوز. ايوا الله يحد الباس، هادشي اللي غادي نقولو. صافي هنا جبت هاد الخبيزه هادي ديال القمح، صافي حتى نعجن الخبز، ما عنديش الخبز من ديك النهار فاش عجنت معاكم، صافي من تما ما بقيتش عجنت حتى لدابا. عاد باش غادي نعجن خبيزات، راه جبت الطحين ونعجن هكا خبيزات ديال الدار. وحتى الشهية ديال الماكلة حتى هي ما بقاتش عندي، كنت مولفه كنفيق مع الصباح ضروري خصني نفطر، دابا كنفيق شهيتي مسدودة. دابا راه الشوره قلت لكم ما شربت صباعي كويس القهوة وبقيت ديت يحيى وجيت وشقيت وعاد باش اللي جلست كنفطر. ايوا صافي هنايا راه فطرت، غنشرب هاد الفيتامين هذا كنت واخده شحال هادي، هو صراحة زوين. صافي ملي كان صافي تقادى ليا ما بقيتش عاود خديته، قالت لي راه فيه جميع الفيتامينات، غادي نتبعو حتى هو وغادي نتبع هاد ال vitamine D. ايوا الله يجيب الشفاء للجميع يا ربي، الله يشافينا ويشافيكم يا ربي، والله يحد الباس. ايوا هنا الكبيدات راه ما بغيتش نشارك معكم هكا الخبز، لحقاش تبارك الله كلشي كيعرف يعجن، ويلا شاركت معكم عيد ديك النهار الخبز. صافي هنا راه كنت عجنت الخبز ثاني صيفطته للفران نلقاه فين طاب، طيبت هكا العديسه ديالتي، جمعت الكوزينة، دوزت عليها هكا واحد الشفيفه، هاد الشفيفه هكا خفيفة، وصافي هذا هو الروتين ديالي الكبيدات. نتمنى الى الاعجاب ديالكم، ونتمنىكم ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم وال partage للقناة، وشكرا لكم بزاف الكبيدات. صافي هنا غادي ندير فوق منه هكايا شوية ديال الزويته بلديه، وكندير فيه هكا ديك الثومه هكا صينه، كيجي داك العدس كيجي واعر البنات. صافي الخبيز ديالي راه انا اليوم ما كثرتش فيه ال force، عجنته هكا غير عجنته اغلبية كثرت فيه القمح بين خالته. ايوا صافي الكبيده، تشوفوا الكوزينة ديالتي راه تبارك الله رجعت كتشعل. كل حاجة رجعتها لبلاصتها، دوزت شفيفه. هو هادشي اللي كاين، تلفتوني.